هلا ابو ناصر. هلا والله بالناصر. هلا عاش. لا تنسون تسوون لايك، سبسكرايب وتفعيل زر الجرس. اهم شيء تفعل زر الجرس سبسكرايب عشان يوصل لك كل شيء جديد باذن الله. عاش مناصر. عاش. روح عاش. نويبي عاش ابو الناصر. عاش ابو الناصر. عاش. ارفع الكاميرا. سلام. الكاميرا كنا مايله لبرا اكثر ولا زينه؟ وايد زينه طلع. حتى احنا مضطرين نقعد. مبين لك تدري من وين؟ مبين لك طال عمرك من هذه المظله هذه شوفها لا كله كامل. خلنا اصورك بعدين اسوي. روح. عاش ناصر. عاش. كف بارك الرحمن. ارفع الكاميرا. سلام. عاش ناصر. من المهم جدا ان ننوع في التويتشات، والتويتشات نقصد فيها ضربات القصبة مثل ما تشوفون هني شنو قاعد نسوي. فهذا عامل اساسي على اساس ان تجذب السمكة وتعطيها الايحاء في حركة الجق. لا لأنه مطلع كامل بدون مهارة. لاحظوا طبعا التويتشات اللي هي حركة القصبة وتسبيحة الجق نفسه، وشيء ضروري انك تفتح البيل كل فترة لانك انت سماري مثل ما قلنا مخلين الطرات فالعمق يختلف عندك. من الاشياء الضرورية سواء كنت على طراد او كيك، اذا قطيت الجق لازم تعرف اتجاه جرة المي، لان اذا قطيت الجق والجرة عليك باتجاهك جاية راح تشوف الجق يروح تحت الطراد وفي رخاوة بالخيط، فبالتالي صعب تحصل على الاكشن بالشكل الصحيح. كذلك ما راح تاخذ راحتك، هذا في حال اذا كانت التيارات قوية جدا. جماعة لا الجق بدع والله يا جماعة، ترى الجق هو يصيد موالع. لا تغش مرة. ما تعرف انه اللي قلت الجق هو يصيد. عاش ناصر. يجي اي وياك يا زين. عاش ناصر. عاش بالكار. استخدمت. عندك فوقيات للجار؟ غدارات النص.
طبعا من الاخطاء انك ترفع بالطريقه هذه بالقصبه، لانك راح تعور القصبه او تسبب لك اي ضرر انت بغنى عنه، يطير عليك الجق او الميرور اللي قاعد تستخدمه، فهالطريقه هذه خطا. فالافضل انك تمسك الليدر بيدك وتصعد رسمة عليه فوق. جماعة هذه ثاني وحدة على الجق الهاند ميد بدون لون. شوفوا يا جماعة مو صابغة، ما صبغت ترى، الحين قلت بجربه بدون صبغ. هذا على الجق شنو؟ بدون صبغ. شوفوه الهاند ميد رصاص ما صبغ. اي والله الحين تو بينت عندك. ناصر عاش من ناصر. ناصر سنة بدون لون الله. عاش. سلسلك. طبعا لو تلاحظون الحين مرة ثانية راح شغل الماكينة ابو ناصر بدر النجدي على اساس نروح حق نفس التسميرة اللي كنا فيها. شنو يعني معنات التسميرة؟ الطراد لما ما تقطسن معناته انه قاعد يسمر، يعني يتحرك حسب اتجاه الجرة سواء يمين او يسار، يعني باتجاه الجرة يسمر. فالحين نروح مرة ثانية حق نفس المكان اللي كنا فيه ونسمر على نفس الطريقة اللي هو يسمونه الدرفت، يعني تاخذ الدرفت الاول تسمر على نفس الطريقة وتروح تاخذ الدرفت ثاني وثالث ورابع حسب اماكن الصيد او القوع اللي انت رايح لها، تاخذ عليها اكثر من درفت وتسمر عليها. اخ بغيت ازلق صنق ولا زالق بحر معاه. هلا ابو ناصر، هلا والله بالناصر، هلا عاش. أول مرة تجربة. ناصر عاش ناصر. تصوير مبين يا أبو ناصر. شغال بالتصوير يا أبو ناصر. سودة غلط فيها ما شاء الله.
تعال كذي ولا برا. شوف من وين؟ هذا شيء طيب. والله شايف بعد شوف شيء من تحت ترى. كان شوي ويطلع لورا. يا اخي غلط. عاش. هذا الجق شنو؟ اللي ما تصدق ها؟ يلا زي مرة عدنا. انت ضيقها باليد يا ناصر. شيل الغاز. لا والله كنا مو بالغلط. بس ما ابي تفتل. احسن تصور الجق. شوف صوت. احلف صادق روحه. شتت؟ يا جماعة الهاند ميد ها؟ شوفوا ما في صبغ ترى بس صابة رصاص وما في صبغ. شوفوا بدون صبغ وصات. ها قدامكم لا تقولون بدون صبغ. هاي يا جماعة شوفوا تبارك الرحمن. طبعا لا تفهمون ان المقصد من كلامي ان الجقات اللي هي بدون صبغ هي تصيد واللي مصبوغه ما تصيد، لا بالعكس. انت عندك عده عوامل، ولا هي مثلا الاسيستات اللي فيها ريش، الامور هذه تساعدك على جذب انتباه السمك والصيد. لذلك الالوان لها دور واحد العوامل المساعده. عشان الجق ماي على وجهي والله قاعد طالع. لا الحاجة شنو؟ وراي تطفح عشان طقها بالياس. شكلنا بنشيل على طول احسن والله. روح ما شاء الله. ارفع على طول بس. ناصر شوي انا وياك سترايك الروح. سترايك. هاك. عاش. ناصر شوف الجق بدون صبغه. قول لهم شوف صار لي ساعة يبدل الجقات. هذا اللي قبل يا جماعه والله صار لي ساعه ابدل جقات ما صرت على ولا واحد. الحين شوفوا ملونين جقات ملونين. شوفوا يا جماعه شوفوا الهاند ميد بدون صبغ يا جماعه تبارك الرحمن. صار واتصل واحد. واحد اثنين دقة. وايد اثنين اخوي. انا نعتمد على الصبغ هذا مناصر قصه. هذا حجام. يلا ما شاء الله. لحظة ليش قطيت؟ صدق؟ عاش بالناصر. انا ودي بعد.
جماعة ما له لون، رابع واحدة يا جماعة بدون لون. اللي بعده اللي بعده ايه ما بقى معنا. خلاص واحد الرحمن لا اله الا الله لا اله الا الله. ولد ابو ناصر، ولد يا ابو ناصر. السلام عليكم. عليكم السلام.